ومانعه هي من الدار ديالها. ما قالش لكم الحق ديال بصح. نعم، كنت في كازا. سمعتي الخبر؟ ماشي تقريبا الوقت اللي سمعتي الخبر؟ سمعنا الخبر، سمعنا دار التليفونات، جينا نتجاراو. قال لكم لقاو الجثة ديال شنو سمعنا وقاو الشيء اللي كان. دار الضحية خويا. شنو كتعرف لهذا السيد هذا؟ السيد الله عمره دار من اطيب الخلق. هاد السيد انا بحال خويا، كان كيخدم معايا وكل شيء. سمعتوا الفاجعة الاولى نهار الاول؟ فاجعة سمعنا الاولى من وقفت انا كنت صنعت الفاجعة الاولى، كنصحب واقيلا هذا السيد هو كاين. قلتها في خاطري، قلت هاد الناس اللي كانوا معايا حيت متغيب، هو ما عمره طفى التليفون ديالو، هو كيخدم معايا التليفون ديالو هو العقل عنده ما كيطفيش. عاودتكم شوكك من التليفون طفا؟ من وقفت انا شكيت، قلت غيكون هذا السيد يقدر يكون من كان عنده شي علاقة مع هاد القتال؟ عندوش العلاقة بهذا السيد، هو كيعرفوش. ما كيعرفوش. عنده الغرض من مرته كتجري عليه، ما تخليش يبات في الدار، فهمتي؟ دابا هو كيقدر كيسكن في الخلا، في الزنقة، في الجردة، تلاقى مع هذا السيد دار فيه. دار شرع يدو. دار شرع يدو. دابا صدفة، ما على حساب لا والو. دابا هذا السيد مسكين راه كيخدم، كيخلي ما كيجيب، كياكل شي هو في كرشو وكيدير مرته وكيعتق ولادو. الشيء اللي كانت الزوجة. ما كتخليش يدخل دارو كاع. انا خدام معايا وكتعيط لي. رجل طيب. رجل الله عمره دار، قدرت تعايريه ما يهش فيك العين. هو عنده 45 عام ولا 46. شحال تقريبا ديال الوقت اللي سمعتي الخبر ديال الوفاة ديالو؟ اليوم الصباح انا باقي ما كلت ما والو. الصباع ديالو؟ ها؟ هو اللي لقاو الصباع ديالو؟ انا ما عرفتش بالضبط، ولكن اللي سمعت دابا قال لك السيد راه هو اللي مات، هو هشام سلوان مسكين، هذا هو اللي كاين. الخبر انت واحد من الساكنين والاصدقاء؟ دخت اخويا، انا كنت في المدينة كنتقدم على الحانوت، خليت لي الصرف وخليت لي كلشي، لحد الان ما بقيتش عاقلت على الحانوت قسما بالله. كان عندك معاه شنو قال لك؟ اخر لقاء هو ديت الوالدة لبن حمد نهار 28 في رمضان. في هذا الشهر ديال 28 في رمضان، يعني ليلة 27 ديت الوالدة، عيطت الوالدة قلت لها لا ردك للدار عندي موطور. تلاقيت معاه، السلام الله يسلم، عزاني في واحد العمه ديالي كانت ميته، عزاني مسكين حيت شحال ما شفتو، شي شهرين تقريبا. عزا الوالدة ديالي صافي وجينا، واخر نهار شفتو هو نهار العيد في العشية. هذا السيد القاتل ما كنعرفوش، ما كنعرفوش. انا كنت كنتوظف في رمضان في هذوك المراحيض، ولكن ما عمري عرفته. الجامع كتصلي فيه اللي كيصلي فيه؟ نفس ذاك الجامع، في الجامع الاعظم. عمرك انتبهتي لهذا الشخص هذا اللي ارتكب هذه الجرائم؟ خويا كنسمع ليه دابا هو مده شي عامين هو كيقولوا مسطيت السيد، فهمتي؟ هو عامين وكان عنده شكايات بزاف كيتشكاو من الناس، ولكن انا ما عمري تلاقيت معاه، ما نكذبش عليك، هذا السيد ما عمري تلاقيت به. الحاجة اللي كنعرف هو هذا السيد اللي مات راه الله يعمره دار مسكين، ما كيادي حد، ما كيهضر مع حد. هذا.